سكر الراجل. جرايه حلوه انت وهو، ما تخاف يا اخويا. وبعدين انت ايه ده؟ انت ايه ده المحن ده؟ هو انت ما عندكش خد بلاستيك؟ مبسوطه يا اختي، اهو لموا الشبان وراهم. طب كلمه، كلمه ايه؟ واو، كلمه ولا كلمتين؟ ده انت طموحاتك ضعيفه قوي. استني بقى، انت اسمك ايه؟ شديد. واو شديد، اما اشوف. ايه ده؟ ايه ده؟ انت هو مش مكسوف من نفسك؟ ده انت شحط منك ليه؟ مش انت عكسه طفلتين صغيرين؟ ويا ريت يعرفني عكسه كمان يا عم. بس خلاص انت، يلا يا اخويا هش هش هش. طب انده الواد الشديد ده. بس بلاش ديك بلامينا، ما تلم بنتك يا ست زهير. اللهم صل على النبي، الله اكبر، زي القمر. اوعي كده يا بنت انت. شفتي مامي؟ شفتي مامي؟ زي القمر يا عسل. والنبي والنبي، ايه ده كله؟ جبت المايو ده منين؟ اصل لقيت واحده عريانه مالتي نايمه على الكنبه ورامي المايو بتاعها، قلت مش عايزاه، خدته وجريت منها على طول. لا ياكل من جسمك حته يا حبيبي. ياكل ايه يا اختي ويشرب ايه؟ دي مياعه وقله ادب. عمر انا بموت في المياسه، فيها حاجه دي؟ موتي في المياسه بعيد عننا. اه صريحه وواضحه، وماما عارفه كل حاجه. يعني خدي بس خد. حد هينزل معايا البحر؟ لا. نضرب غطس؟ لا. بسرعه ميه تاني، ميه تاني، ميه. حاضر حاضر حاضر. ثاني ميه كده عدت السمكه. حد يلعب مع عيال صغيره بالرمله والطينه؟ انا العب في تراب وطينه مع طارق ابن طنط سعاد. طب تحب نتمشى شويه؟ طب اروح اجيب طارق ابن طنط خديجه؟ لا، اصل انا عايزه اكلمك في حاجات بتاعت شباب كبار، ما ينفعش صغيرين يسمعوها. اه حاجات اللي تقدم. لا لا لا، انت دماغك راحت فين؟ دماغي على كتفي. طب هات دماغك بكتفك بقى، عشان عايزه اقول لك حاجه على جنب. سر الحقوني الحقوني. يا لهو يا لهو يا لهو. ما تخافيش ما تتخضيش يا بنت، تخضيش يا نهار اسود. في ايه؟ بالراحه بالراحه بالراحه. ايه ده ايه ده ايه ده؟ جايب السمك ده منين يا بت؟ ذكر القرش هاجمني يا خالو. كركر كركر اسمعني يا ابني بقى، عاوز اتكلم معاك كلمتين عقل كده. كركر كركر كركر، في ايه؟ ايه يا عاصم؟ عايز ايه منه بس يا عاصم؟ جون اسمع يلا، انت جاي هنا عشان تختار عروسة زي ما ابوك وصاني قدام عمتك، يا اما تختار اوشين بنتي يا تتجوز رضا بنتي. ركز على اوشين، سيبك من رضا. ركز على بنت رضا وسيبك من اوشين. اوشين اوشين اوشين، فاهم رضا؟ ولازم ترد عليا دلوقتي حالا. حزورة. ايوه دي حزورة. حزورة ايه؟ اختار مين؟ ايوه مين؟ اختار فين؟ مين؟ اختار مين؟ ايه؟ اختار الاثنين. حلبوحة انا احبك، انا احبها، احنا الاثنين نحب البوبي. ايه مالك بتعيطي ليه؟ معقوله معقوله بنتي تدخل يا سكاتي؟ يا سلام، يعني انا بنتي اللي داخله زمبليتي؟ احمد ربنا اني لقيت حد يتجوز بنتك دي.
بحبكم. استني هنا، وقف هنا، تعالي كده، ده انا جوه بقى جوه. ايوه يلا جوه، في دخله حلوه قوي قوي. احبك تعالي. هتعمل ايه؟ هتعمل ايه يا رضا؟ هتعمل ايه؟ راجل راجل ليه دخلته على راجل؟ مين اللي هيبقى راجل فينا؟ هو ولا انا ولا ايه؟ مش فاهم حاجة. انا قلت لأم من الاول بلاش جواز، وصلت لدخلة. انا رسمي احبك احبك انا اعمل ايه دلوقتي؟ اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ اروح هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا؟ هضرب امه على دماغه، هضرب امه على دماغه، هضربه على دماغه. اول ما يخش على روح ضربه على دماغه. ينام يا رب ينام، لان لو ما نامش مش هيبقى كويس، مش هيبقى حلو لو ما نامش. خطر عليا. اللي نزلك؟ انا مش فاهم. كركر تنزلت ليه يا حبيبي؟ قاعد معاكو. رضا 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 قعدت معاها فوق. وشين وشين، ركز على وشين. وشين وشين فوق. ورضا رضا فوق. الوضع ابني مجنونة، ابني مجنونة. اقول لك انا هساعدك يا ايه؟ هساعدك ايه؟ عارف ايه دي؟ ايه ده؟ ارواح؟ لا مش ارواح. دي اسمها فياجرا. ارواح يا نهار اسود. رجع يالا، رجع يالا، ده كانوا كلهم. اصبروا معايا يا رب، اصبروا معايا. انت عارف انا غلبان، انا بتاع مصابير، انا مصابير على الطريق وخلاص. يوه وعرق كده ليه؟ ربنا يستر. مش عارف. ايه يا حبيبي؟ ايه؟ اطلع فوق يا كركر. حر. اطلع فوق. وشيل ورضا. يلا. يلا فوق. ايه يا كارل؟ ايه يا كارل؟ احبك. ما انا كمان بحبك. ايه يا كارل؟ احبك انا. انا بحبك والله. انا احبك انا. طيب في انا احبك. ايه ده؟ احبك انا. في ايه؟ انا عارفه زهير. ايه يا عاصم؟ موت عم بموقع. احبك انا زهير. ايه هعمل لك انا على هدومي يا زهير؟ شكلي وحش. شكلي البنطلون. لا اوعي يا سهيرة، اوعي اوعي. انت ايه ده؟ كركر عيب يا ابني، عيب. ايه ده؟ احبك انا. انا كمان بحبك. احبك انا. يا نهار اسود. وبتاعي بس يا حبيبي اطلع فوق فوق. يا نهار اسود. العيال ماتوا. ايه ده؟ ليه زي دي عايزه الواحد لازم يكون فيها كول كول خالص. أحبك أنا أحبك.
اقول خليني في المسامير تقول لا تعالى يا حبيبي يا ضايع لعب على لعبة وفلوس ماله الخرب في المسمار ماله مش احسن من اللي فيه يا ما حرام عليك انا مش عارف انا مين دلوقتي مش عارف انا مين هخش اشوف الحيوان اللي جوه ده ربنا كبير لازم تزودين نصيبي زودين نصيبي يا ام والله حفرها في وشك